السلام عليكم متتبعين قناة مي زبيدة. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا الفيديو هذا هنا هذا واد سبو، هذا هو واد سبو اللي هاد النهار اللي الحوت فيه كاين بزاف تبارك الله. علاش خارج الحوت هكا؟ لان كيطلقوا فيه داك المرج ديال الزيتون اللي كيتطحن وداك البقايا ديالو كيطلقوه هنا في الواد، والحوت ما كيستحملش ديك هاد الرائحة هذه ديال داك ديال المرج وكيخرج. كان تبارك الله خارج بزاف، ها هو صغير يعني ما يمكنش غادي يتنكل هكا صغير. كاين الكبير، ولكن الكبير خاص الانسان يدخل لداخل، ولا تكون عنده الشبكة ولا الصناره. تبارك الله كاين بزاف. هنا غادي نحاول نجبدو باش نوريكم الحوت قداش هو صغير. خصني غير بشوية حيت كيهرب. كاينين هنايا بعد شي وحدات كبار، ولكن اغلبية صغير يعني ما يتنكلش صغير. اذا هكا الا شدينا بحال اللي غير غادي نقتلوه وصافي. غادي نحاول نشد، نحاول نشد هذا اللي جاي كبير شوية، بغا يتشد لي. ما تشدش. نشدو هذا صغار غادي نرخيوهم. كيف ما كتشوفوا هنايا صافي هرب، غادي يولي يخرج. غادي نتسناو شوية غادي يولي يخرج. لان داخل في الماء ما كيقدرش يستحمل ديك الريحة اللي في الواد، لهذا كيخرج. هو نتسناو شوية وغادي يخرج. كاين بزاف تبارك الله. هو هنايا كيف ما كتشوفوا معايا راه فين كاين بزاف هكا، غادي مع الماء هكا كاين بزاف. وهنايا غادي نتسناو، هو بدا كيخرج، راه كي بدا كيخرج. غادي نحاول نشدها وعاوتاني عقبيه، عاوتاني مشى. غادي نحاول غادي نشد شي، غادي نشدهم ونولي نطلقهم. دايرة له شبكة. كاينين هنا الناس كاين اللي كيقبط الحوت هنايا، ولكن كيشدوه كبير بان اما كيديروا له شبكة ولا كيديروا له شي، ولا كيدخلوا له لداخل. هي هذه كبيرة، هي ما عرفتش واش كتبان لكم ولا لا. هاهي كبيرة، هي مشات. غادي نحاول نشد. ها هو مشى. خصني نحط دابا هنايا هكا، ها هي باش منين نخرج تكون العملية سهلة. بعيد ولكن هو غادي يجي. ممكن الصوت ما يتسمعش مزيان حيت الريح هاد النهار. واخا هنا في الفيديو كيبان كبير، ولكن هو الحوت صغير. انا نشدو نشوف، صغير بزاف. صغير بزاف. بيرخيو نمشيو بحالهم. غادي نتسناوه عاوتاني يخرج. ما كاينش غير في هاد البلاصة الحوت، ولكن كاين بزاف، كاين بكثرة بزاف بزاف كاين. ها هو بدا كيخرج هنايا. في هاد الفترة هادي الحوت هنا كيموت بزاف، ملي كيبقاو كيطلقوا المرج ديال الزيتون كيموت الحوت بزاف، واخا كيخرج هكا كيموت. حيت ما كيستحملش ديك، كيف ما سبق لي وقلت، ما كيستحملش ديك الرائحة ديال المرج الزيتون. ما عرفتش واش كيبان ولا ما كيبانوش، راهم حدايا. ها هي هذيك جاية لعندي، غادي نحاول نصيدها. مشات. العملية ما نجحتش. ياك صافي ولا مشى. هنايا بزاف بزاف هنايا كاين. هنا مع الشمس ما كيبانش مزيان، ولكن كاين بزاف. ها هو غادي، ها هو هنايا غير مع الجنب، هو كاين بزاف. ها انا غادي نمشي وهو غادي يهرب. هاي هذه كبيرة، هاي نحاول نشدها. دايخه هذه. هاي هذه كبيرة، هذه دابا هذه ما تقلاش بزاف وغادي تموت حيت دايخه بزاف. مشات. هنا كاين ناس بزاف كيحوتوا الحوت، كيصيدوا الحوت. وهذا هو اليوم هنايا في واد سبو. الا عجبكم la vidéo ديروا like و share و subscribe، وكنتمنى يعجبكم الفيديو. بسلامه.